مكان يا مكان، كان في زمان أميرة صغيرة اسمها شنتي، عايشة في قصر تاج محل مع مامتها. مامتها الملكة بريانكا، حاكمة عظيمة ومحبوبة من شعبها، والمعروفة بجاذبيتها وجمال شعرها الأسود زي سواد الخيل. الأميرة شنتي كل يوم وهي رايحة دروسها في القصر كانت بتشوف مامتها وهي بتتكلم مع الطبيعة، بس ما كانتش بتبقى فاهمة هي مامتها بتعمل كده ليه. كل ليلة كانت الأميرة شنتي بتشوف الملكة وهي بتسرح شعرها الأسود الطويل. الأميرة شنتي كانت بتسمع بتركيز عشان نفسها لما تكبر تبقى حكيمة وشعرها يبقى قوي لامع وصحي زي مامتها الملكة بريانكا. وفي يوم كالمعتاد شنتي شافت مامتها وهي بتتكلم مع الطبيعة فسألتها: ماما، هو إيه السر ورا كلامك مع الطبيعة كل يوم؟ ابتسمت الملكة بريانكا وقالت لها: يا أميرتي الحلوة، السر هو ارتباطي بالطبيعة عشان هي أصل القوة والحكمة والحب. تعالي معايا ارجعي للأصل. وفجأة لقت الجنينة من حواليها كبرت واتملت شجر وزهور وكلها بقت أخضر في أخضر. قامت مامتها وقطفت أوراق من الطبيعة وعملت الخلطة السحرية بتاعتها وحطتها على شعرها، ومن هنا عرفت الأميرة شنتي سر جمال شعر الملكة. وبعد مرور السنين أصبحت الأميرة شنتي هي الملكة، بقت حاكمة عظيمة ومحبوبة من شعبها ومعروفة بجمال شعرها الأسود الطويل اللي زي الحرير. ارجعي للأصل مع تري تشوب لأن شعرك جميل بطبيعته.